أرجنتيني ما شاء الله، دخل المسجد وقال أنا حاب أشوف دينكم الإسلام كيف، وصلى معنا صلاة الفجر وحاب يشوف القرآن. ثانك يو. معك؟ صاحبك ولا تعرف عليه؟ انا تعرفت عليه بالصدفه، فاحسن ما اخذه على محلات مش منيحه وجيبه على الجامع اشوف. هو لوحده؟ لا مع اخته كمان عم تصلي هون. ما شاء الله. بعدها هي عم تصلي النسوان وجبته هون كمان خليتها تتوضا وبجي. ممكن اعملها تنبك؟ انا كيف؟ سوري واتساب. بس انا نسيت شنطتي بالحمام وخايف تنسى. وأشهد أن محمدا رسول الله. ون منت بصورها عشان أبغى هذه. أشهد 1 minute أصبر دقيقة 1 minute بعلمه الدخول على الإسلام. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. الله اكبر. الله اكبر. الله اكبر.